حكيم بن حزام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى، صحابي جليل. عمته خديجة بنت خويلد أم المؤمنين، ولد بمكة المكرمة وشهد حرب الفجار، وكان صديقا مقربا للرسول صلى الله عليه وسلم قبل البعثة وبعدها، وقد تاجرا معا في سوق حباشة في الجاهلية. عمر طويلا، قيل عاش نحو 120 سنة، وكان من سادات قريش في الجاهلية والإسلام. تاجرا بلدانيا عالما بالنسب، أسلم يوم فتح مكة، وفيه الحديث يومئذ: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن دخل دار حكيم بن حزام فهو آمن. له في كتب الحديث 40 حديثا. توفي بالمدينة المنورة. قال الذهبي: حكيم بن حزام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي بن كلاب، أبو خالد القرشي الأسدي، أسلم يوم الفتح وحسن إسلامه، وغزا حنينا والطائف، وكان من أشراف قريش وعقلائها ونبلائها، وكانت خديجة عمته، وكان الزبير بن عمه. وقال محمد بن عمر الواقدي: قدم حكيم بن حزام المدينة ونزلها وبنى بها دارا عند بلاط الفاكهة عند زقاق الصواغين، ومات بالمدينة سنة 54 في خلافة معاوية بن أبي سفيان، وهو ابن 120 سنة. ولد حكيم بن حزام في جوف الكعبة، حيث دخلت أمه مع طائفة من صويحباتها إلى جوف الكعبة للتفرج عليها، وكانت الكعبة المشرفة يومئذ مفتوحة لمناسبة من المناسبات، وكانت وقتها حاملا به، ففاجأها المخاض وهي في داخل الكعبة، فلم تستطع مغادرتها، فجيء لها بقطعة من الجلد ووضعت مولودها عليه، وكان هذا هو ميلاد حكيم بن حزام بن خويلد. وحكيم بن حزام هو ابن أخ أم المؤمنين السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. نشأ حكيم بن حزام في أسرة عريقة النسب، عريضة الجاه، واسعة الثراء، وكان إلى ذلك عاقلا شريفا فاضلا، فجعله القوم سيدهم، وأسندوا إليه منصب الرفادة. والرفادة هي إعانة المحتاجين والمنقطعين من الحجاج، فكان يخرج من ماله الخاص ما يرفد به المنقطعين من حجاج بيت الله الحرام للجاهلية. قد كان حكيم صديقا حميما لرسول الله صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، فهو وإن كان أكبر سنا من الرسول صلى الله عليه وسلم ب5 سنوات، إلا أنه كان يألفه ويأنس به ويرتاح إلى صحبته ومجالسته، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبادله ودا بود وصداقة بصداقة. ثم جاءت آصرة النسب ووثقت ما بينهما من علاقة، وذلك حين تزوج الرسول صلى الله عليه وسلم من عمته السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. في الليلة التي سبقت فتح مكة قال عليه الصلاة والسلام لأصحابه: إن بمكة ل4 نفر أربأ بهم من الشرك وأرغب لهم في الإسلام. فقيل: ومن هم يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: عتاب بن أسيد، وجبير بن مطعم، وحكيم بن حزام، وسهيل بن عمرو. وحين دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا، أبى إلا أن يكرم حكيم بن حزام، فأمر مناديه أن ينادي: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، فهو آمن. ومن جلس عند الكعبة فوضع سلاحه فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن دخل دار حكيم بن حزام فهو آمن. حكيم بن حزام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب،
بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاذ بن عدنان. أمه أم حكيم بنت زهير بن الحارث بن أسد بن عبد العزى بن قصي. أسلم حكيم بن حزام عام الفتح، وقال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم: إن بمكة لأربعة نفر أربأ بهم عن الشرك وأرغب لهم في الإسلام: عتاب بن أسيد وجبير بن مطعم وحكيم بن حزام وسهيل بن عمرو. وغزا حنينا والطائف. بعد غزوة حنين سأل حكيم بن حزام رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغنائم فأعطاه، ثم سأله فأعطاه، حتى بلغ ما أخذه 100 بعير، وكان يومئذ حديث عهد بالإسلام. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا حكيم، إن هذه الأموال حلوة خضرة، فمن أخذها بسخاوة نفس بورك له فيها، ومن أخذها بإشراف نفس لم يبارك له فيها، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. لما سمع حكيم بن حزام ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله يا رسول الله، والذي بعثك بالحق، لا أسأل أحدا بعدك شيئا، ولا آخذ من أحد شيئا بعدك حتى أفارق الدنيا. وبر حكيم بقسمه أصدق البر، ففي عهد أبي بكر دعاه الصديق أكثر من مرة لأخذ عطاء من بيت مال المسلمين، فأبى أن يأخذه. ولما آلت الخلافة إلى الفاروق دعاه مرة ثانية إلى أخذ عطاء، فأبى أن يأخذه. فقام عمر في الناس وقال: أشهدكم يا معشر المسلمين أني أدعو حكيما إلى أخذ عطائه فيأبى. وظل حكيم كذلك، لم يأخذ من أحد شيئا حتى فارق الحياة. قال حكيم بن حزام رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلي في الجاهلية، فلما نبئ وهاجر شهد حكيم الموسم كافرا، ووجد حلة لذي يزن تباع، فاشتراها ب50 دينارا ليهديها إلى رسول الله، فقدم بها عليه المدينة، فأراده على قبضها هدية فأبى. قال: إنا لا نقبل من المشركين شيئا، ولكن إن شئت بالثمن. قال حكيم: فأعطيته حين أبى علي الهدية، يعني بالثمن، فلبسها، فرأيتها عليه على المنبر، فلم أر شيئا أحسن منه يومئذ فيها، ثم أعطاها أسامة، فرآها حكيم على أسامة، فقال: يا أسامة، أتلبس حلة ذي يزن؟ قال: نعم، والله لأنا خير منه، ولأبي خير من أبيه. قال حكيم بن حزام رضي الله عنه: يا رسول الله، رأيت أشياء كنت أتحنث بها في الجاهلية من صدقة أو عتاقة وصلة رحم، فهل فيها من أجر؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أسلمت على ما سلف من خير. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم قلت: والله لا أدع شيئا صنعته في الجاهلية إلا فعلت في الإسلام مثله. وكان أعتق في الجاهلية 100 رقبة، وحمل على 100 بعير، ثم أعتق في الإسلام 100 رقبة، وحمل على 100 بعير. قال مصعب بن عثمان: سمعتهم يقولون: لم يدخل دار الندوة للرأي أحد حتى بلغ 40 سنة إلا حكيم بن حزام، فإنه دخل للرأي وهو ابن 15 سنة، وهو يدل على رجاحة عقله رضي الله عنه. توفي حكيم بن حزام سنة 54 من الهجرة في مكة، وقيل أنه عاش 120 سنة، 60 في الجاهلية و60 في الإسلام.